مو جاي اقول لك قوم، يلا اقعد. فاطمة. ها؟ لا تقعدين بار للشغل. بس انا اقول لو تتبسبسين، هذا الشيء بكيفي، انا اللي اقرر يطلع للشغل او ما يطلع. من هاللحظة باغر بعد منو يطلع للشغل. انا شغل اريد اعرف انت زلمة البيت لو اني. من باكر جهزي له ملابسه مال المدرسة وخليه يرجع لدراسته، وين نغص عنده من القرطاسيه خابرين واجبني وياي. يلا بسرعة سوي له ريوق وعوفوا باغر نايم. عساك نمت ولا قعدت بسبب كلامك اللي قلته البارحة لابوك، خلى ابوك يتغير علي وما اعرف شنو مصيري ويا ابوك. انت ايش عندك جاي؟ مو قلت لك لا تجي اليوم، ابنه ما طلع للشغل. يا معود انا وين ادري ابنه موجود؟ مرة صدفة وقلت اشوفك مشتاق لك. يا معود يا مال اشتياق، روح لا يقعد ابنه، روح. والله الا قل ابوي. ولك شو تقول له؟ هذا ابن خالتي جاي يسلم علي. لا هو ابن خالتي شايف من شافنا شرعت. ها لين؟ والله انت تخونين ابوي والا قل له، وانت جاي تكذبين. لكن نوب انا كذابه؟ تعال انا اعلمك اليوم. ايش راح اسوي خاله؟ مش فاهمين ايش راح ولا كلمة. خاله فدوه فدوه ايش راح اسوي خاله؟ فدوه تفضحني ولك بسيطة انا اعلمك. خاله فدوه ايش راح اسوي خاله؟ خاله فدوه. تريد تعرف شنو اسوي؟ هسه راح تشوف بعينك ايش راح اسوي. ولك تريد تقل لابوك وتريد تفضحني، ولك من يوم الغثني ابوك راح يجيب لك طفل. انت اللي صار لي 3 سنوات عايش وياك ولحد الان ما شفت من عندك اي طفل. يا باقر واخلص من عندك. خاله فدوه فدوه راح تشوف الوجه الثاني مني يا باقر. خاله فدوه فدوه ابوك هسه مو تتوسل بيه. ولك ما صدقت اني حجه وكضها عليك من زمان، قلت لك ابن خالتي، ليش ما صدقت يا باقر؟ هسه احسن لك هيجي، راح تموت تروح يمك وتسلمنا عليها. خاف ابوك حرقك بخاشوقه وحده، انا راح احرقك ب4. خاله فدوه انا ما صدقت، عرق ابوي راح من يمي وانت تحرقيني ب4. ولك اليوم انا اعلمك منو كذابه. يما غيدي، يما تعال شوفوني هذا شو صار لي، يما يما تعال شوفيني يما. والله تألم يابا. يما يما ايدي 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 ايدي. قولي لدللتني لدللتني ويا نلقى امي لدللتني. لا طلع لك صوت ما تلوم الا نفسك.